ما بغى يكون، راه كيكون ماتش قاصح، خصوصا في مرحلة الاياب. راه واخا يكون اضعف منافس راه كيلعب معاك حتى الاخر. الرجاء كيعجبوني صراحه، الفريق الوحيد اللي كيجيني صراحة في المغرب مع الجيش يعني، ولكن الرجاء شوية كيعجبوني، كيحركوا كرات ديال بصح، فرقه كتمتع. وكنقول ان البطولة باقا ملعوبه، حتى حاجة ما تسالات. الرجاء باقا لعبه حتى لاخر دوره، الجيش باقي متصدر وما غيتوج حتى لاخر دوره. يعني البطولة ديال هذا الموسم الصراحة كنشوفوا فيها واحد المتعة اللي كبيرة بين هاد جوج فرق. الحاجة اللي عجبتني اكثر فيهم انهم يعني كيفاش كيربحوا كل ماتش وكيفاش كيخطوا ليه وكيفاش كياخذوا فيه ثلاثة نقاط، وهذه هي واحد الميزة اللي ما كايناش بزاف ديال الفرق اللي منافسين لهم. ولا لاحظتوا غير في الترتيب غتلاحظوا انهم جوج هاربين بزاف على المركز الثالث، يعني اقرب منافس لهم جوج هما بعاد عليه بزاف. هادشي اللي كاين، والبطوله ما غتحسن حتى الجولة 30.